السلام عليكم. اذا اليوم غنكمل معكم الدجاج اللي شرملت البارح. انا قطعت هنايا بصله، واحد ثلاثة ديال البصلات كبارين، درتهم في الطنجره وغادي نزيد عليها شوية ديال البزار، شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الخرقوم، حيت déjà عندي العطريه في الدجاج. وهنايا درت ثلاثة ديال الفصول ديال الثوم، زدتهم مع البصله، واحد ورقة ديال سيدنا موسى. نحطهم على العافيه. صافي، دابا غادي نحط الدجاج ديالي. بسم الله. انا ما غندير الزيت حتى الاخر. الدجاج انا زدت هنايا معلقه ديال السمن، واحد عويدات ديال القرفه وشي ديال الزعفران، وصافي غنغطي عليه ونخليه حتى يطيب على خاطره. وهادو قشاوش انا سلقتهم. بعد مني غنحيد الدجاج باش نحيد، مني يطيب الدجاج نحيدو، غادي ندير هادو في بلاصة في la sauce باش يتدغمروا مع البصله. غنرافقو بخيزو مشرمل، غندير له شرموله ديال الحوت، ندير فيه التحميره، الكمون، شي بزار، شي الهريسه، الربيع، الحامض، الثومه وزيت العود. وعندي هنايا الفول قرعه معسله. والتكتوكه. السلام عليكم. هذه الشرموله اللي غندهن بها الدجاج، جوج معالق ديال الهريسه وشوية ديال الزبدة وجوج معالق ديال la moutarde، درتهم مع الزبدة والزيت، بهم غنماريني الدجاجات ديالي ها هما بعد ما طابو. صافي دابا غندخلو يتحمر في الفران، ومن بعد نوريكم الشكل النهائي ديال الدجاج ان شاء الله. نتمنى يعجبكم.